شكرا وحيد. نولي لك ابراهيم، واش تخمم في القضية هذه؟ انا صرات لي la dernière fois في واحد القنوات، قيامه قامت. على واش؟ على واحد ما كانش كاع كاع، ما كانش كاع، ما existe ش كاع في الارض. ونقول لك حاجه، انت منه ولا هو ولا مليح، قلبت فاوت ناض كاع CNB، كاع ناضت، واش دا واش دا واش دا. قلت لهم اودي هذا football ما عنده حتى علاقة مع كره القدم، سواء ماشي غلط. قلت واحد الكلمة غير تاع باش الاخر، قلت لهم باللي هذا ما عندهاش تلفزيون وين يسكن. انا قلتها façon de parler، ماشي باش فهمني، هذا ما كان. انت معروف يعني. الناس عرفتها باللي حسبت باللي ما عندهمش تلفزيون، وانت تعرف باللي عندك تلفزيون، كيفاش تقول لي ما عندي تلفزيون؟ شبحوها. ما كاش، انا في 2018 ما كاش اللي ما عندوش LCD ولا LED ولا كاع تاع بكري، ça y est قطعوا هذوك تاع بكري، هذوك تاع الاخر، ça y est ما راهمش دروك. زيدوا البلاصة هذوك. الفيسبوك حبسته، ميسنجر حبسته، supprimé ته كاع، قعدت نشوف. سبان. ماشي سبان، انا كنت سبان، لا حضره ماشي بلاصة كاع. ولا هو كما قال الوحيد، ولا دار la bataille d'Alger، ولا هو جاب coupe d'Algérie، ولا هو CRB، وشكون غير واحد اربعة ولا خمسة l'entourage تاعه، راك فاهمني؟ داروا هذا الحس كاع، ردوا حاجة كبيرة. بصح حنا عندنا كي نهضر، انا عندي محبين تاوعي كيقولني بارك، يقول لي بارك الله فيك. شحال واحد؟ ماشي بزاف، كاين واحد 10 ولا 5. رضا. ماشي بزاف. رضا الناس غاية لا تدرك. ما.